خادم. قلبك خليه يذوب الضعن عباس، ويا شريان اللي بقلب اليضخ دم للراس. بعدني بالمدينة وبالزلم وهواس، هانت المكفولة بهذا الشارب، هانت المكفولة بهذا الشارب، بس يا شارب يوصل ليك انت المكفولة بهذا الشارب، بس يا شارب يوصل ليك انت المكفولة بهذا الشارب. هي من كلمات الأخ والعزيز المهوال فاخر التوبي إلى خادم الحسين، قدم إلينا من السماوة الطيبة أنا وأنتم والشاعر المبدع زيد العبساوي، نستقبله سوية بذكر محمد وآل محمد. حياك الله. يا الله، أفضل الأعمال وأزكاها الصلاة على محمد وآل محمد. أنتم إلى الحسين أقرب وكربلاء قريب عليكم. صلاة تليق أبو محمد تصل إلى كربلاء بأعلى وأزكى أنفسكم. المشايخ الأعزاء، صاحبي الكلمة والمعرفة، أساتذة الشعراء، الحضور جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنيئا لكم وأنتم تحضرون وتواسون السيدة زينب، فعلى محبة جبل الصبر اسمعونا صلاة تليق أبو محمد وآل محمد. السيدة زينب تقول أهل بيت وقعوا كلهم وحسبيت، أهل بيت وقعوا كلهم وحسبيت، وصراخ الصار برض الطف وحسبت، عزيز انت بسط قلب وحسبت عان وشيلت وعزة رقية. أهل بيت وقعوا كلهم وحسبت، وصراخ الصار برض الطف وحسبت، عزيز انت بسط قلب وحسبت عون وشيلت وعزة رقية. المجرم كان يا ابن امه هو الشام، وابنك كانت امنيته هو الشم. المجرم كان يا ابن امي هو الشام، وابنك كانت امنيته هو الشام. يا اهل قال لك راسك هو الشام، على طول الدرب عين الصد علي. وحق شيبة ابوي، تتكلم مع الامام الحسين السيدة زينب جبل الصبر، تقول وحق شيبة ابوي وخنصرك يا حسين، مشينا الدرب عثرة والرمل حار، او ضحكهم ماصل السابع طفل مذبوح، او يذكرن ضحكهم دفعة البسمار، ولا نصات من كل كتر واحنا نصيح وينك يا علي الحقنا حامي الجار، وبناتك وحدة وحدة بالعباية تلوذ، او بناتك وحدة وحدة بالعباية تلوذ، وبرجله ضربوا اصغر الكفار، وقتك هرولت من دفعه والسجاد، كان ركضة العاشر والخيم والنار، سبان النذل ويشتم الزهراء، ويذكرنا بطفلنا ودخلته على الدار. حسين ويا بعد اختك حيل ما ظل حيل، وحق محسن خي وسيف ذي الفقار، باكر كل شي يخلص، كل شي يخلص، والحسين يعيش، والمهدي ابن نبيده ياخذ ثار، والمهدي ابن نبيده ياخذ ثار. طبعا لا اطيل عليكم، وعذرا من اخوتي الاصوات الموجودين، ومن استاذ علاء واخوتي استاذتي متواجدين جميعا. السيدة زينب عندما استشهد الامام العباس واصحاب الحسين، فبقي الحسين وحيدا فريدا، وهي تنظر من الخيمة تقول عين الصيد يم حسين بمن حاير الغالي، امحد بظهره على العباس ما يحكي للغالي، وعبد الله انذبح يا ناس رافع راسه للعالي، وحسين محير دلالي. طاحوا صحبته وجسام ما دار الوجه لي، وقانوني الصدر لهناك ما تنشاف علوية، ما يدري بعد ايام اخته تروح مسبية والطب الشامل وحدها. بعد ساعات يبقى وحيد وادروا لا يرحمونه، يمشي ويحسب الخطوات الله يساعد عيونه. من بعيد واسمع صوت والقوم اللي يشتمونه، قرآن وليش يشتمونه؟ رقية تريد تمشي حداه وانا مكام شبرقية، رقية تريد تمشي حداه وانا مكام شبرقية، ما همها العطش والشوف وجه حسين الأمية. ابوها وحقها من تشتاق باكر تمشي مسبية وبس الروس تمشي وياها. اخيرا السيدة زينب يقول كاف من الضرب، كاف من الضرب، مو زعل راس حسين ومن يفتر الراس احمرت عيونه، والكم ماكو رحمة الصوت شم الصيع كلمتني العقيلة ونبت سنونه، والكم ماكو رحمة الصوت شم الصيع اكلمتني العقيلة ونبت سنونه. كل ما صيح بويا يسب بالحسنين، كل ما صيح بويا يسب بالحسنين، وما نرد الغلط هيك اهلي وصونا، هو البت زينب يغلطون عليه، هو البت زينب يغلطون عليه. اسم حيدر رمز عسمة تخلونه. صلى على محمد وآل محمد.